تريدون تأجرون سيارة؟ خليكم ويانا ناخذكم برحلة من حجز واستلام وتسليم. أول شي مثل تحجزون لازم تلقون موقع تحجزون من عنده. أكو هواي مواقع بس أنا راح استعمل رنتل كارز لأنه بيه هواي مميزات، إنه تقدر يعطيك انشورنس وتقدر هواي خيارات تختار منها. فأول شي نروح على الموقع، راح نحط لكم طبعا اللينك جوا، روحوا طبوا عليه. أول شي تختارون من وين البلد، احنا بحالتنا ألمانيا، وبعدين تختارون المدينة دوسلدورف، وبعدين هو اكو هواي خيارات بس احنا دائما نختار المطار. بعدين يمتى تريد تحجزون، هاي نحط التاريخ اللي نريد نحجز بيه. طبعا دائما الويكند ارخص فننصح انه تأجرون بالويكند. نرجعها يوم الاثنين، تختارون طبعا الوقت المناسب لكم. هاي هنا تشوفون اكو عدة خيارات قاعد يبحث فيها، حاب فد شي صغير وبي4 بيبان. وهمين لازم تحجزون تشوفون انه المايلز مالتها ما محدودة، فاكو هنا خيار غير محدود يطلع لك الخيارات اللي ما محدودة بأسعار ما محدودة الكيلومتر. زين هاي كل شغلة كلش مهمة إذا تريد تسافرون مسافات بعيدة. طبعا شي همين ثاني لازم تركزون عليه من هي الشركة المؤجرة. فاكو مثلا شركة هيرتز، اكو غير شي. احلى شي انا عندي هيرتز تكون، اعتقد هاي احسن خيار هي الاوبل استرا، يمكن راح اخذها. طبعا هنا اكو خيارات يقول لك سائق اضافي، GPS، مقعد، حسب انتم الحاجة مالتكم. بس انا بالنسبة لي ما اريد اخذ شي. نروح بعدين صفحة الحجز نحجز هسه. لازم هسه ندخل معلوماتنا. طبعا دخل معلوماتك انت شنو، الاسم الاول، وطبعا هنا دخل الايميل مالتك وبعد الرقم مالتك، وهنا هم تحط الرحلة مالتك اذا تريد تحطها. طبعا قبل ما تحجز تأكد من معلوماتك، استلام السيارة يمتى وتسليمها يمتى. تقدر هم تستعين بالرزنامة مال ويندوز. طبعا شغله اريد اركز عليه هنا من حطيتها بالعربي شال الخاصيه انه تقدر تامن بالموقع، بس اذا تحطه بالالماني يطلع لك الخاصيه مال انه تقدر تامن من الموقع نفسه. طبعا يكون خير انه تقلبون الموقع الغير لغه. هسه انا راح اقلبه الالماني. هسه قلبته بالالماني يطلع لي خيار انه تقدر تسوي تامين من الموقع، وزادي على السعر 57 يورو. حسبوها انتم 60 يعني يطلع 20 على اليوم، هذيك تقريبا تدفع 37 على اليوم، فهاي شوي ارخص. هسه راح ادخل انا الكريدت كارت مالتي معلومات، انتم طبعا تدخلون الكريدت كارت مالتكم المعلومات. طبعا اذا تريد تريحون روحكم تقدرون احسن شيء تامنون من الشركه نفسها، يطلع لكم شويه اغلى بس راحة بال. وطبعا عندكم خيار انه ما تامنون ابد. هسه انا دخلت كل معلوماتي بس ناقص بس ادوس على الحجز. اول شي تاكد من المعلومات، بنشوف انه كل شي تمام. هسه تقدر تدوس بوخن هاي. هسه بعدين راح يجي ايميل، نروح نطبع الايميل هذاك ونوديه للشركه. هسه اذا اروح على الايميلات مالتي من تفتحون الايميل راح يطلع لكم مربع تدوسون عليه ويديكم مالتكم الحجز. بعدين هنا اكو طباعة هاي القسيمة. اهم شي تاخذون رخصة القيادة والكريدت كارد وهاي القسيمة، وهنا طبعوها طبعا تاخذوا وياكم. اكو شي تنتبهون عليه هو نوع الحجز. هنا بالحالة CDMR يعني سيارة صغيرة إلها كود معين هي. وهسه تعالوا ويانا نروح ناخذ السيارة. طبعا احسن وقت تأجير السيارة هو بالويكند، لانه بالايام العادية يستعملها رجال الاعمال فتكون التأجير مالته اغلى. طبعا برضو هنا اكو قانون يحمي المستهلك، فاذا صارت اضرار بالسيارة اكثر شيء يدفعونه هو 1100 على الضرر. بس اكو شركات طبعا تتلاعب تدفعكم على كل ضربة 1100، فعمود تتلافون هاي الشغلة احسن شيء تقدرون تسوون التأمين. طبعا الخيار الاول للتأمين انه تأمنون دايركت من الشركة. طبعا بالاغلب يكون هذا اغلى،
حتى لو مسويين تأمين كامل مرات اكو شركات رخيصة يدفعوكم 300 يورو على الأضرار اللي تسووها. الخيار خلينا تقدرون تستعملون شركة بسيطة، طبعا يكون الخيار أرخص شوية بس بيها دوخة راس، لأنه بعدين أول شيء لازم تدفعون للشركة الأصلية وبعدين الشركة اللي تقدموها عرض ضمان الأضرار وبعدين هي ترجع لكم الأضرار مالتكم. وطبعا صارت لنا احنا بباريس مشكلة انه دخلوا عصابة السيارة مالتنا، دخلوا الإطار مالتها، فالشركة المؤجرة دفعتنا 290 يورو مصاريف الإطار، وبعدين اتصلنا بالشركة الوسيطة ورجعونا 290 يورو بس طولت تقريبا 4 أشهر، فبيها دوخة راسية بس بعدين يرجعوا لكم فلوسكم. طبعا إذا تريد تشوفون الفيديو كامل مال باريس راح نخليكم هنا الرابط تقدروا تشوفونه. طبعا هاي المغادرة وراي وجوا الوصول. طبعا تأجير السيارات دائما يكون بالوصول لأنه الناس جاية من السفر وتريد تأجر سيارات. هاي الشركة اللي وراي بس راح نروح نوقف الطابور. طبعا 3 شغلات لازم تجيبوها هنا، أول شيء الجواز مالتكم والرخصة مال القيادة والكريدت كارد. إذا هذين 3 شغلات ما موجودات ما يطلقوا سيارة. طبعا هاي سلمنا المفتاح، واكو شغلتين لازم تنتبهون عليهم من تأجرون. أول شيء البنزين يكون من فل لفل، وثاني شيء الكيلومترات مو محدودة. طبعا هاي الشركة اللي أجرنا بيها يكون بس بداخل ألمانيا، بس إذا تريدون تطلعون برا ألمانيا لازم تدفعون 20 أكسترا. وهنا قاعة المغادرة مع ديسلدورف، مكان كلش فخم. انه من تاخذها من مطار ديسلدورف تقدر ترجعها بالليل، فبما انه عمار يشتغل فما يريد يرجعها ساعة بال5 او بال6 يأثر على شغله، واحنا ناخذها ساعة بال9 بالليل نطلع الفجر ونكمل الرحلة وهاي وبعدين نجي نرجعها. طبعا نريد ننوه على شيء كلش مهم، انه من تروحون تأجرون السيارة حيسألكم الشخص اللي حتأجرون منه من الشركة يقول لكم تريدون وياها نافيجيتر لو لا. طبعا انتم طبعا دائما قولوا لا، انتم اذا عندكم تليفون ما راح تحتاجون اصلا نافيجيتر، واكثر السيارات الحديثة راح يكون بها نافيجيتر هي موجودة، بس اذا هي موجودة وانت قلت لا فحيكون عليك فري، بس اذا قلت ايه حيشارجوك ما 10 يورو تقريبا، بس الساعة 9 بالليل والمكان تقريبا معزل. طبعا شيء مهم من تستلمون العقد لازم تشيكون العقد ولازم تحتفظون بالعقد، لانه اي شيء يصير هاي اهم دوكيمنت عندكم. وهي اجواء المطار بالليل مثل ما تشوفون. بالنسبه لديسلدورف مكان استلام السياره يكون بمبنى قريب من المطار. واهم خطوه من توصلون السياره انه تشيكون شنو الاضرار اللي بيها. هنا تكونون بالورقه مكتوب لكم شنو الاضرار بالضبط وتشوفوها شنو وتشيكوا بالسياره. شتوشتانجا فورنا لينكس شترايف شيدن شنو هاي؟ حسب ما فهمت المشكله هنا بالدعاميه. وهسه وصلنا للبارك وراح نرجع السياره. بس دائما من ترجعون السياره تاكدوا انه كل شيء ما بيها، يعني اذا عندكم شغلات يعني لملموها من كل شيء واوراقكم هاي مكان دخول للمكان اللي باعوا مكتوب هنا طابق السادس. المفاتيح وهسه حيجي اللي طبعا انتم من ترجعوا حيسوي لها تشيكن فيتاكدوا من كل شيء تمام، واذا اكو اي طعجه اي شيء البنزين لازم يكون فول. هاي طعجه مسمومه هاي قبل نأجر السياره. طبعا سلمنا السياره وكل شيء تمام، واذا تحبون تأجرون السياره اكو لينكات جوا بالدسكربشن تقدروا تشوفوها. وهاينا ورايا اكو مرصد مال الطائرات تقدرون تاخذون تيكت بيورين 20 وتطبوا هنا داخل. بعد ما تسوون سكيورتي تشيك تقدرون تفوتون تشوفون الطيارات. وطبعا اكو اخطار ثاني معلق بالبوبر تاعي راح نسوي لكم فيديو عنه ونحط لكم الرابط مال تليفون تقدرون تشوفوه. وخلصت رحلتنا اليوم. ولا تنسون تسوون لنا لايك واشتركوا بالقناه وخبروا اهلكم واصدقائكم عنا، وجا القطار لازم نروح. باي.